اريد اربط لكم علم النفس بالقران. هل هنالك اسماء الله عز وجل؟ لا شك ولا ريب، هنالك الكثير من العلوم اللي الله جل وعلا خفاها عن كل الخلق، مو عن البشر. راح تقول استاذ، شنو الدليل؟ دليل القران الكريم يدل على ان هنالك علوم اي مخلوق ما يقدر يطلع عليها ويوصل الى معرفتها وابعادها. يا طلاب، سؤال: من يعطيني علم اي مخلوق ما حد يقدر يوصل الى ابعاده؟ هواي علوم كثيرة بالدلائل القرانية والنصوص القرانيه، علوم كثيرة اي مخلوق ما يوصل، من يعطيني علم واحد؟ رجعت بالقران، حساعدكم بوحده والبقية عليكم. الله جل وعلا شو يقول في كتابه الكريم؟ يقول: بسم الله الرحمن الرحيم، ويسألونك عن الروح قل الروح من امر ربي الا قليلا. طلاب، هاي الروح اللي باجسادنا، من يعرف شنو هي ابعادها، تكوينها، ماهيتها؟ بس تطلع من جسمك، لا تحرك ايد ولا تفتح عين، طب شوية الدنيا ملامستك. تحسب نفسك جرم وبك انطوى العالم، وكل واحد من عندنا يحسب هو كل الافلاك تدور حوله هو وبس. بس تطلع روحه يصبح كالخشب المسند. شنو هي الروح؟ اكو علم قدر يعرف معرفة الروح، ابعاد؟ لن.